السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معنا مره اخرى في القناه ديالي وديالكم. مرحبا بكم معايا ومع الوالده ديالي في لي فيديو ديالنا وفي دارنا، ومرحبا بنا عندكم في قلوبكم وفي ديوركم تنتوما وفي التليفونات ديالكم. قبل ما نبداو لا فيديو ديال اليوم نقول لماما تقول لكم شي كلمه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، متتبعي القناه ديال شاديه الخلودي. مرحبا بكم معنا فيديو جديد. اليوم بغينا نشاركوا انا وبنتي نقدموا لكم واحد لا سالاد. المكون ديالها الرئيسي هو لي بات، المقرونيه هي المكون الرئيسي، وغادي نضيفوا لها بزاف ديال الحويجات اللي هما مفيدين للصحه ديال الانسان، الكبار والصغار. ضروري خوتي خصنا ندخلوا في هذا المواد هذا، لان هذه المواد مفيده بزاف للجسم، وكتساعد على كتساعدنا على تقويه الجسم ومضادات الاكسده، وفيها بزاف ديال الامور، وهي لها فوائد كثيره للجسم، وغنيه بالالياف والمعادن والبوتاسيوم والكالسيوم والفوسفور والحديد والفيتامينات كلها خوتي، منها الفيتامينات باء وجيم وكا وسين. المهم هاد البروتينات وهاد المضادات الاكسده هي غنيه جدا بالماء، الماء اللي هو ضروري للجسم ديالنا والاطفال ديالنا، وكلها فيتامينات تتعلق بالمناعه ديال الجسم ديال الانسان. ومن الاحسن نصاوبوها كخضره، ما نطيبوهاش، ما نديرو حتى شي حاجه خضره مسلوقه اولا طيبه، من الاحسن ناكلوها خضره. ايوا كنستافدوا منها وكيستافدوا منها وليداتنا. وانا غنقدم لكم هاد المراحل اللي غادي ندير يعني باختصار هاد السلطه هاد السلطه او هاد الشلاضه هادي يعني مزيانه الواحد ياكلها، فيها بزاف ديال الفوائد وغادي تنفعنا بزاف للذات ديالنا والجسم ديالنا. ودابا غادي تقول لنا المكونات ديال هاد الشلاضه هادي، وغادي تبقاو معنا، غادي نشوفوا حاجه بحاجه وغادي نشوفوا كيفاش غادي تخلط وكيفاش غيكونوا فيها. المهم بقاو معنا ما تمشيو فين. اول حاجه ماما شنو هي؟ وهي شحال واحد غتجيه شويه غريبه، ولكن انا ما كتجينيش غريبه، لان ولفت كنخلط الحلو مع المالح مع الحار مع كل شيء، لان كل حاجه عندها الفوائد ديالها ما يمكنناش نستغناو عليها. قلنا المكون الرئيسي هو المقرونيه المعجنات او لي بات، كل حدا شتي يسميها. عندي هنايا شويه ديال الجلبانه، عندي الفلافل. بالنسبه للجلبانه واش معلبه ولا لا؟ ما كانش عندي المعلبه، هذه الوحيده اللي يمكن لك تسلقيها بالماء والملحه صافي، بالماء والملحه. ما يمكنناش نسلقوا خيزو اولا بطاطا ولا شي حاجه هكا مسلوقه، لان هذه كتواتى مع الميس. والشلاضه كتجي زوينه بالجلبانه والميس، هذه الوحيده اللي كتسلق، من غيرها ما كنسلق حتى شي حاجه. عندي هنايا واحد الحبه ديال لافوكا، ها هي، ولكن كتبقى غير تزيين، ما غاديش نخلطها معها، اختياريه. اللي عنده الكروفيت ولا دند اولا كفته اولا شي حاجه يضيفها. انا عندي صدر الدجاج اللي انا درت له المعدنوس والبصله والابزار والملحه وشحرته في زويته بلديه اولا زيت العود. ما ضفتلوش التحميره اولا البابريكا، ما ضفتهالوش نهائيا، لانها شلاضه بارده وفيها مكونات كلها خضراء. اما هذيك اللي كتكون فيها الشونيه اولا التحميره كتكون مع لا سالاد اللي كتكون كلها مفوره اولا طيبه. نضيفوا لهم الميس اللي عندي علبه هنايا، على حسب الا كانت بزاف ديال الشلاضه غادي ديروا جوج اولا تنقصوا على حسب الافراد الاسره. عندي هنايا واحد طريف ديال الخس اللي انا مقطعها رقيق على هذا الشكل هذا. عندي خيزويه وحده او جزره وحده محكوكه على الطول. الحكاكه اخوتي راه فيها في الوسط واحد الشريطه، هذيك هي اللي باش كنحك فيها خيزو، باش كتجي طويله، باش كتجي على هذا الشكل هذا، حيت تكون الحكاكه طويله فيها الرقيق وفيها الغليظ، وكتجي في الوسط عندها واحد الشريطه هي اللي كتخرجوا لنا هكا. عندي هنايا شويه د الفرomاج، عندكم فرomاج ريكوتا او اي فرomاج حمر اولا شي حاجه ضيفوها، انا هذا هو الفرomاج اللي كنتوفر عليه. عندي شويه د الكاشير، هادشي كيبقى اخوتي اختياري، اللي بغى ينقص شي حاجه ينقصها، اللي بغى يزيد. عندي هنايا حبات نتاع الزيتون الاسود، هذا كيبقى للتزيين. عندي حبه ديال الطماطم اللي انا مقطعاها على هاد الطريفات. عندي هنايا واحد شويه ديال الكورنيشو. هادشي كله اخوتي انا كنضيفو في لا سالاد ديالي، كتعجبني تكون منوعه وفي هذيك الالوان وكتجي زاهيه ومنعشه. واللي بغى يضيف شي حاجه اخرى يضيفها ممكن، واللي بغى ينقص. عندي هنايا جوج حبات ديال البيض،
وجوج حبات ديال بيض السمان انا مخلطاهم. عندي خياره مقطعه على طريفات هذا الشكل، وعندي هنايا الطون اولا التونه اللي انا محيده على الزيت ديالها، شويه ديال المعدنوس، الجزر حنا هضرنا عليه هادشي اللي كاين. وعندي اخوتي ها حنا بدينا تندخلوا شويه ديال الملح مع شويه ديال الحلو. عندي حبات ديال الكركاع، الزبيب، التفاح، هادو كلهم مزيانين. ماذا بينا اي تنصحها تدخل ضروري شويه الزبيب، شويه ديال الكركاع، شويه ديال التمر. انا ما عنديش التمر، ضروري هادشي اخوتي مزيان. الذاكره ديال الاطفال، تقويه المناعه، مزيان كلشي، الذكاء كلشي. انا اي شلاضه كنضيف لها هاد المكونات. الا التمر ما عندي شيء، لا عندكم غير ضيفوها، راه كتجي رائعه. وجربوها وتشوفوا الخليط ديال الحلو مع المالح. وسمحوا لي اخوتي طولت عليكم بزاف، غادي ندوزو للخليط. من بعد ما عرفنا المكونات ديال هاد لاصالاد هذه مناش كتكون، وهضرنا على الفوائد ديال هذوك الخضروات والفواكه كلها، دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نصاوبوا الصلصه ديال هاد الشلاضه هذه. بقاو معنا. هي في الحقيقه الصلصه او لا فينيغريت ديال لا سالاد، كل واحد كيفاش كيختار يديرها. كاين اللي ما تعجبوش هاد المكونات اللي غادي ندير انا، كاين اللي كيديرها غير بزيت العود وشويه ديال الخل ومليحه وشويه ديال البزيره، صافي الله يجعل البركه. كل واحد وشنو كيضيف لها. انا خوتي غادي تتابعوا معايا هاد لا فينيغريت اللي انا معتمده عندي وكتجي رائعه الصراحه. غادي ندير واحد على حسب لا سالاد اللي عندي، غادي ندير معلقه صغيره ما عمرش ديال البزار. البزار كيجي رائع، تيعطيها واحد النسمه زوينه، واحد المذاق. غادي ندير الملحه حسب الذوق ديالي. ها نتوما خوتي تمام، معلقه صغيره. دابا انا غير عيني ميزاني، وانتوما اللي ما تاكلش الملحه ما تيبغيش يقوي الملحه يدير على حسب الذوق ديالو. عندنا الخل اولا الحامض. هانتوما ندير واحد شويه د الخل، تمام معلقه كبيره صافي. وعندنا هاد لاصوص الجيريان. هاد لاصوص الجيريان اخوتي فرحت عاد غادي ندير شويه د لاموطارد وشويه ديال المايونيز وشويه د الكيتشوب وشويه ديال صوص صوجا وداكشي. راه كلشي فيها، راه هذه مكونه منهم كاملين، يعني ما كاينلاش نعاد ندير كل حاجه بوحدها، راه كتحتوي عليهم كاملين، كتجي رائعه حتى هي الصراحه. وكيخدموا بها لي طاكوس بزاف. كنخدموا بها لي طاكوس، وانا كنديرها في لي سالاد ديالي كتجي زوينه. وفيها الحار، حتى الحار فيها. كاينين بزاف ديال لي صوص. كاين لا صوص اندلس ما كتكونش فيها هاد المواد كامله، الا انني غادي نزيد واحد شويه د الخل. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله. وما ننساوش الصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صافي اخوتي، دابا غنمشيو نخلطوا لا سالاد ديالنا ونمونطيوها وبقاو معايا. ودابا خوتي خواتاتي غادي نبداو نمونطيو في لا سالاد ديالنا. يلا بداي على بركه الله. غنشدو هاد اول حاجه غنبداو بها المكرونيه. هاد لي باط ديالنا ها هما. واخا عطيني هذاك. واخا ها هو. نضيفوا له الخس، غنضيفوا هاد الجزر، كلشي في ضربه واحده اخوتي. هانتوما مطيشه مع الخيار المخلل مع الجبنه. الخيار كتجي روعه الصراحه وكتشبع، والمكونات اللي فيها كيشبعوا. هذه معلقه ديال المعدنوس حتى هي غادي نضيفها. ديروها حتى للضيوف ديالكم، راه كتجي تحمرت الوجه وكتجي غزاله. جربوها ان شاء الله بحول الله وغادي تعجبكم. نديروا هذا المايس، طريفات ديال الدجاج اللي شحرنا بالبصله والمعدنوس، الكاشير والفرماج اخوتي ها هما.
الفلافل الالوان. هاد الطون غادي ندير النص ديالو هكا، والنص غادي نخليه للتزيين. ناخذ التفاح والزبيب، والكركاع تيبقى للتزيين. دابا غادي ناخذ هذاك لاصوص اللي درنا، كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه مملحه وحاره فيها. دابا غادي نضيفوا هاد لاصوص هادي، نخلطوها ونطلقوا في طبق التقديم. خوتي خواتاتي، وصلت للمرحله الاخيره ديال لا سالاد. هاكي كتجي رائعه شكلا ومذاقا، وكنتمنى تجربوها، وراه كتجي زوينه. وعطيوها لوليداتكم، منوعه، فيها الخضر، فيها الفواكه، فيها لي فخوي سيك، فيها الفواكه، كلشي زوين وكلشي رائع. زينتها بالحبات نتاع لافوكا والحبات ديال الجوز والبيض مسلوق والبيض ديال السمان، ودرت لها طريفات ديال سميتو الزيتون، حبات ديال الزيتون والكركاع. المهم كلشي راه فيها خوتي، راه زوينه، كتجي رائعه. سمحوا لي الا بقيت ندخل ونخرج بهضره، مشى الحال على الغدا وكنزرب باش نوجدها نحطها ليهم. يلا بسلامه خوتي، وما تنساوناش من لاكم التعاليق، من البارطاج. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.